Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. وصلنا en déterminant l'équation réduite de AB مثلا و BC وموراها AD باش نشبروا هاد الخاصية ديال l'équation réduite de la droite passe par deux points. Alors AB كيتكتب دايما على شكل دايما l'équation réduite كتكتب على شكل mx y est égal à mx plus p. أول حاجة en déterminant أول حاجة كنبحثوا على m en déterminant m. alors m عندها واحد الخاصية m عندنا النقط هما a و b إذن y b moins y a sur xb moins xa. أحسن حاجة هو أنك تعمل الكسر، تعمل ناقص هنايا ناقص هنايا. alors عندنا y b هي 3 y a هي moins 1 مع هاد موان اللي عندنا هنايا هي plus 1. alors sur 2 xb 2 xa 1. alors 3 plus 1 il y a 4 sur 1 4. alors l'équation réduite ديال la droite AB جات على شكل y est égal فعاود m غنعوض ب 4 4x plus p. دابا الوقت ديال حساب ديال p en déterminant p. دايما déterminant de p كيكون بنفس الطريقة فقط كيتبدلوا النقط. إذا هنايا عندنا واحد النقطة كتمر من هذا المستقيم ديالنا هو مستقيم أ بي كيمروا منا جوج نقط يا إما أ يا إما بي. عندنا أ appartient à B alors ما عندنا appartient à B alors كتحقق لي إحداثيات ديال المعادلة ديالي هي alors y a est égal à 4 xa plus p. y a هي moins 1 est égal à 4 fois هنايا دايما fois xa هي 1 plus p. alors moins 1 est égal à 4 plus p. نرجعو p للطرف الآخر ترجع moins p. هنا 4 هنا moins 1 ترجع للطرف الآخر ترجع plus 1 moins p est égal à 5. غنضربو في moins في الطرفين بجوج هنا ترجع لي p وهنا ترجع لي moins 5. alors l'équation réduite à b y est égal à 4x moins 5. alors باش تأكد أن هاد l'équation صحيحة ولا خطأ كتعوض y a مثلا هنايا حيت هي l'équation réduite de AB كتعوض y a هنايا وخصك تجبر وكتعوض xa هنايا خصك تجبر هاد الطرف هو نفسه هاد الطرف. إذا ولا y b مثلا كذلك لأن هي passe par deux points A et B. alors نشوفو مثلا y b هي 3 إلا جينا نعوضو ب xa ب xb هنايا 4 fois xb طبعا هادي كيفاش كنعمل نتأكد moins 5 4 fois 2 moins 5 هي 8 moins 5 هي 3. alors خرجوا لنا بجوج الأطراف 3 alors هاد l'équation اللي عملنا صحيحة. طبعا نمروا l'équation réduite de BC كذلك BC غتكتب بنفس الطريقة y est égal à mx plus p. alors en déterminant m طبعا m عندها واحد الخاصية هي اللي غنطبقوها car l'équation réduite passe par deux points اللي هما b و c. alors m est égal à yc moins yb. دايما عندنا في البسط y وفي المقام x xc moins xb. yc هي 1 moins yb هي 3 sur هنا عندنا moins كذلك xc هي moins 1 moins xb moins 2 هنا moins 2 sur moins 4. هنا عملية الاختزال تبقى لي 1 sur 2 car هنا moins sur moins هي moins 2 4 4 هي 2 fois 2 alors غتمشي لي 2 مع 2 في عملية الاختزال كتبقى لي 1 sur 2. alors l'équation réduite de BC
جات لي هي y est égal à 1 sur 2 فعاود m غنعوضو 1 sur 2 x plus p. déterminons p باش نديتيرمينون p كذلك بنفس الطريقه اللي خرجناها قبيله. قلنا كنشوفوا واحد النقطه كتنتمي للمستقيم، هنا جوج نقط كينتميو للمستقيم هما ب و سي. غناخدو ب، قلنا ب ابارتيان ا ب سي، بغيتي تاخد سي غتاخد سي وخصها تخرج لك نفس بي اللي غتخرج لي دابا. الوغ قلنا ب ابارتيان ا ب سي، غنعوضو هنايا في هاد ليكواسيون غنعوضو لي كوردوني ديال ب. y b est égal à 1 sur 2 xb plus p. Alors yb est égal à 1 sur 2 fois xb هي moins 2 plus p. و yb نسيت ما نعوضها، تا yb خصني نعوضها بالقيمة ديالها. yb هي 3. Alors 3 est égal à 1 fois moins 2 ديما البسط في البسط المقام في المقام sur 2 plus p. عندنا عملية الاختزال هنايا، تبقى لي 3 est égal à moins 1 plus p. Alors غنرجعو بي نا الطرف، غنرجع موان بي هنا موان 1 موان 3 لأن هنا بلس 3 ترجع موان 3 موان بي est égal à موان 4. alors p est égal à 4 لأن ضربنا في ناقص في الطرفين بجوج. دونك l'équation réduite ديال بي سي هي y est égal à 1 sur 2 x plus 4. دابا غنمرو l'équation réduite de AD. كذلك AD l'équation réduite y est égal à mx plus p. en déterminant m باش نحددو m عندنا خاصية نطبقوها y d moins y a sur x d moins x a. y d عندنا هي 3 moins y a moins 1 مع موان الخاصية مع موان ديال هاد العدد ديالنا بلس 1 x d moins 1 moins x a 1 alors 4 sur moins 2 عملية الاختزال plus sur moins هي moins 4 sur 2 هي 2 هنا 4 هي 2 fois 2 sur 2 هنا تمشي لي 2 مع 2 تبقى لي 2 صافي. إذا خرجت لي موان 2. دابا AD جاتنا على شكل y est égal à moins 2x plus p. عاود اون ديتيرمينون بي بنفس الطريقة كنخرجوهم كيتبدلو غير أرقام و الحروف طبعا. اون ديتيرمينون بي طبعا باش نديتيرميني بي قلنا واحد النقطة كتنتمي للمستقيم ا دي، كاينة جوج ديال النقط كتنتمي للمستقيم ا دي اما ا يا اما دي. نختار دي، قلنا دي ابارتيان ا دي. الوغ كتحقق لي حداتي لي كوردوني كيحققوا لي l'équation réduite. alors y d est égal à moins 2 x d plus p. غنعوض دابا y d هي 3 moins 2 fois x d اللي هي moins 1 plus p. alors 3 est égal à 2 plus p. نرجعو p نهار الطرف غترجع لي moins p. 2 هنايا 3 ترجع لهاد الطرف moins 3 de moins p est égal à moins 1. نضربو كلشي في ناقص لأن عطيني p est égal à 1. donc l'équation AD équation réduite y est égal à moins 2x plus 1. إلا بغينا نتأكدو عاود كذلك كنعوضو الطرفين بجوج خصهم يخرجو لنا نفس الشيء بالنقط اللي كينتميو لهاد المستقيم. مثلا نمشيو للنقطة A نعوضو هنايا y a هي 1 نعوضو هنايا moins 2 فوا في عوض x غنعوضها ب x a اللي هي 1. طبعا y a هي moins 1 moins 2 فوا 1 plus 1
alors il y a moins 2 plus 1 اللي هي moins 1. الطرف الأول خرج لي moins 1 الطرف الثاني moins 1 alors هاد l'équation réduite صحيحة. دونك هنا كينتهي l'exercice ديالنا ديال l'équation réduite de droite passe par 2 points. شكرا على التتبع ديالكم.